دعما لساحة التحرير ولاخواننا بشارع الرشيد. والبارحة احنا شفنا ببث مباشر من ساحة الوثبة، شفناهم انضربنا دعما لهم وروحنا فداهم، روحنا فداهم، دعما لأهل الناصرية ودعم كل المحافظات الشريفة الواقفة بالعصيان المدني، اسقاط الحكومة الغير شرعية. بطل بطل بطل. انا على ابو الحكومة الابو ايران، الحكومة الغير شرعية. ابطال دعم اللوجستي اهل الستوتات، شكر خاص لاهل الستوتات. بطل بطل، دعم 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 تارات، دعم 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 تارات. روح هلا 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 هلا، نزل تاراتك، نزلها نزلها نزلها. اليوم نحرق ابو الحكومة، والله نحرق ابو ايران اليوم. لا تجي العراق تدق. والله شوف بعد الدخان صعده، هذيك من هناك على الشارع يربط المحافظات قطعناه، وهذا الشارع الثاني والنجف كله حرقناه. اسقاط الحكومة غير شرعية.